السلام عليكم البنات ومرحبا بكم في القناة لوندا ديزات. voilà الوصفة نتاع les gaufres بنينه ويحبوها الاطفال. كما راكم تشوفوا المقادير، عندنا deux sachets تاع les gaufres مع نوتيلا و bien sûr للتزيين النوتيلا. كما راكم تشوفوا البلاطو هذا درت له papier sulfurisé bien sûr. كما راكم تشوفوا دوكا نفرشوا عليه هذا les gaufres. راكي تشوفي عزيزتي المشاهدة les gaufres راني فرشتهم فوق papier sulfurisé وندخلهم في ال four حتى يولوا يعني يولوا croustillantes يتقرمشوا، من بعد نخرجوا. دوكا نوصيك يعني ملاحظة، كي تخليها ال gaufre ديالك كي تخليه داخل ال four ما تنسايش انك تقلبيه كما راه قلبت انا وتخليه حتى لي bien sûr il prend une couleur من تحت bien sûr، وهكذا من تحت ومن فوق il prend une couleur، من بعد تجبديه. راكم تشوفوا voilà خرجتهم من ال four كما راكم تشوفوا يجيو يتقرمشوا croustillantes. دوكا كيما داو هذا la petite couleur bien sûr. نروحوا للمقادير تاع عملية التزيين. voilà donc نوتيلا وما احلاها النوتيلا، ذوبتها في شوكولا واللي عندها نتاع tube bien sûr استعمل تاع tube اللي تجيها facile. عندنا crème chantilly كما راكم تشوفوا crème légère sucrée 20%. المهم انا نزينها بالفريزه فراوله ال fraise pour donner rajouter un peu de couleur. عندنا هنايا العنب الاسود وال ما عرفتو خضر ولا اصفر، المهم حنا نعيطوا له العنب الاصفر pour bien sûr rajouter deux couleurs. Deux ويلا بسم الله les gaufres bien croustillantes كما راكم تشوفوا. ناخذ حبه باش نبدا bien sûr نشكل ونديكوري فيها crème chantilly. Crème chantilly. حبوهم دراري موتوا على هذا. Rajouter la fraise. Voilà من بعد نزينها كل واحد وكيفاش يحب يزين. Une Une partie. Voilà. Une fraise. Et voilà من بعد Et 2 et 3 et 4. من بعد نزيدو لها شوية Chocolat. Chocolat. Oui. Voilà الدراري يموتوا على الشيكولا، ان شاء الله تجي حاجة fort وبزاف. Voilà غير هكذا برك كما قال مصطفى غير هك. Voilà نزيدو حبه واحدة اخرى. Que toi tu arrives à tout faire. Est-ce que t'as lié وليدي؟ Tu veux faire une? Oui. La dernière. استنى تشوف. Vas-y حط لنا حبه هنايا. يعطيك الصحة. الشيف يونس. La fraise. Oui حط la fraise. يعطيك الصحة وليدي. Une c'est bon تكفي. Une jaune s'il te plaît. هذه شبعها سي يونس. Attends c'est bon c'est bon حتعمرها كامل. Attends s'il te plaît s'il te plaît. نحبو يديكور. Non non c'est pas toi chocolat ماشي نتا تسيحها كامل. حبيت تتنرفا تنرفا. تاع اصلا منرفي d'origine. المهم البنات ان شاء الله تعجبكم la recette نتاع ال gaufre. كيما راكم تشوفوا كل وحده و la petite touche تاعها وطريقه ديكور كيفاش ديكوري. ان شاء الله تعجبكم ونقول لكم هاني انه شهيتكم في الجنة. اللي راهي تتوحم تسمح لي ونقول لكم يحبوهم الاطفال bien sûr وليدي راح يهبل عليهم. Voilà et bon appétit. شهيتكم طيبة وامسيتكم رائعة ويومكم مبارك سعيد. Bye bye. الى اللقاء في عدد قادم ان شاء الله. Bye. قول لهم bye bye. Bye bye bye.